تجربة الشيفروليه بولت EV الجديدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيفروليه خلال معرض ديترويت الماضي كشفت عن سيارة البولت EV، واللي بحسب كلامهم تعتبر أول سيارة كهربائية طويلة المدى بسعر معقول. طبعا لما قالت أن السيارة طويلة المدى، فهنا نتكلم أن السيارة تقدر تقطع مسافة 520 كيلومتر إذا كانت مشحونة شحنة كاملة. من ناحية التصميم، فالبولت EV تجي ب5 أبواب وتعتبر سيارة هاتشباك. من الجهة الأمامية تمتلك 4 مصابيح رئيسية عالية ومدمج فيها مصباحين LED للقيادة النهارية، وفي الجهة الخلفية تجي ب4 مصابيح، 2 في الأعلى و2 في الأسفل ومخصص للإشارة. برضو السيارة تجي بمرايات قابلة للطي، وكل واحد مزود بإضاءة إشارة. الإطارات في السيارة مقاومة للثقب، ومقاس الجنط فيها 17 إنش وبرضه مصنوعة من الألمنيوم. شيفروليه بولت EV تجي بمحرك كهربائي يولد 204 حصان وعزم 360 نيوتن، وفي التسارع من 0 إلى 100 تأخذ حوالي 7.3 ثواني. برضو البطارية في السيارة مدمجة في الهيكل ونوعها ليثيوم آيون بقدرة 60 كيلو واط. جسم البطارية مصنوع من الفولاذ الخفيف ومقاوم لدرجات الحرارة المرتفعة. من ناحية الشحن، فشيفروليه بولت توفر 3 خيارات في الشحن. الأول عن طريق مقبس الكهرباء العادي، واللي يجي بقدرة 230 فولت 10 أمبير، ويعطي 6 كيلومتر خلال الشحن لمدة 30 دقيقة. نوعا ما يعتبر بطيء، وبشكل عام هذا الشاحن مخصص للحالات الطارئة. الحين الشاحن الثاني جداري ومخصص للمنازل، ويجي بقدرة 230 فولت بس 32 أمبير، يعطيك 20 كيلومتر خلال الشحن لمدة 30 دقيقة. وعملية شحن البطارية بشكل كامل تأخذ حوالي 7 ساعات. انت خلصت من السيارة، رجعت بالليل، حطيت السيارة في بيتك، شبكتها على الشاحن، تقوم الصباح بإذن الله وهي مشحونة. وعلى فكرة، تركيب الشاحن الجداري في المنزل يكلف ما بين 5 إلى 7 آلاف ريال. الشاحن الثالث هو الشاحن السريع، ويعطي 145 كيلومتر خلال الشحن لمدة 30 دقيقة، وعملية شحن البطارية بشكل كامل تأخذ 1.5 ساعة تقريبا. من ناحية المواصفات الداخلية، فالسيارة تمتلك شاشة 8 إنش أمام المقود، ومن خلال هذه الشاشة راح تعرض لك عداد السرعة بالكيلومترات، وتعرض عمر البطارية وكم تقدر تقطع هذه البطارية من الكيلومترات، وتعرض ضغطة إطارات، وتقدر تربط جوالك عليها، وتوفر 3 أساليب في العرض. برضو السيارة تجي شاشة لمس بحجم 10.2 إنش في منتصف المقصورة الأمامية، مزودة بنظام شيفروليه ماي لينك، وتتيح العديد من الخصائص زي التحكم بالصوت ومعرفة الساعة ومعرفة حالة البطارية. وعلى فكرة، الشاشة تدعم هنا خاصة الأبل كار بلاي. من ناحية التقنيات الأخرى، فالسيارة تمتلك تقنية ريجين أون ديماند، اللي تتيح إمكانية استرجاع الطاقة عند إبطاء السيارة. يعني أنت لما تضغط فرامل تتولد طاقة هنا حقة الاحتكاك، ترجع نفس السيارة تحولها لطاقة تخزنها في البطارية. وبرضه تجي بتقنيتين القيادة بدوسة واحدة، واللي تتيح إمكانية إبطاء السرعة عن طريق مجرد تخفيف السرعة دون الضغط على المكافأة. يعني أنت ترفع رجلك على البنزين هتلاقي تلقائيا بدأت تبطئ السيارة. السيارة من الداخل توفر منفذين USB من الجهة الأمامية، ومن ناحية المقاعد تيجي ب5 مقاعد مع إمكانية طي المقاعد الخلفية للتخزين. وعلى فكرة، المقاعد الأمامية تمتلك ميزة التدفئة. بخصوص خدمات ما بعد البيع، شيفروليه تضمن السيارة لمدة 3 سنوات أو 100,000 كيلومتر، وتوفر برنامج صيانة ومساعدة على الطريق، وبرضه توفر ضمان 8 سنوات أو 160,000 كيلومتر للبطارية والمكونات الكهربائية الداخلية. الحين لما أتكلم على تلخيص السيارة من ناحية التقنيات، فالتقنيات محدودة في الترفيه داخليا فيها. من ناحية الأبل كار بلاي، وإذا قدرت تحمل الأندرويد أوتو حيقدر يشتغل معك إن شاء الله على السيارة، ولكن توضيح إنه الأندرويد أوتو مو متوفر أصلا في الشرق الأوسط حاليا، فيبغى لك تستخدم أكاونت أمريكي. السيارة ما تعطي تقنيات خرافية أو متقدمة جدا، ولكن هي سيارة كهربائية، ونوعا ما في السيارات الكهربائية قاعدين نلاقي إنه التقنيات يتم تخفيفها بشكل كبير على أساس تتوفر الكهرباء. سيارة كهربائية في العموم ما يبغوا يصرف البطارية على كل شيء. الحين لما نجي للسعر، فالسيارة في السوق الأمريكي سعرها حوالي 37,500 دولار، أي تقريبا 140,000 ريال. وسعرها وتوفرها في السوق السعودي تحت الدراسة،
وقت ما سوينا هذا الفيديو، وبرضه راح يتم الإعلان عن كافة التفاصيل في وقت لاحق في هذه السنة، والسعر هذا يمكن يكون هو السعر النهائي ويمكن يجي دعم. بشكل عام الحكومة السعودية تعمل لتسهيل عملية التسجيل والإجراءات القانونية لدخول مثل هذه المركبات الكهربائية في السوق، وشخصيا أرى أنه بالفعل حيصير في حراك كبير للسيارات الكهربائية ودعمها بشكل أنه يعني تتخفض عليها بعض الرسوم، فناحية التكلفة حتقل شوي في السوق السعودي، نفس الدعم اللي جاء في كثير من الدول. متى هالدعم بيصير ننتظر ونشوف، وأكيد بنعطيكم أول الأخبار إن شاء الله أول بأول. المهم خليكم مشتركين معنا، ونقدر نقول كانت هذه تجربتنا لنفس سيارة الشيفروليه بولت إيفي. نهاية الفيديو كل فيديو، أتمنى أن توفقنا. خليكم مشتركين معنا في القناة، اضغطوا على زر السبسكرايب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.